المكسور، والقدر ضوى عيون الحيران وقلوب الغرقان. حلو صبح الليل يطل من الأسرار. قاسي يا زمان عقلوب مشتاقة تتهاوى الأحزان من لما نتلاقى. قاسي يا زمان والدمعة حراقة عسنين النسيان لفتات البراء. يا جو الأيام عالحب والحنين، وسكوت السلام عالقلب الحزين. يا خبز ومزروع عم يشرب الدموع، رح يضحك بزهور ولو كانت تشرين. قاسي يا زمان عقلوب مشتاقة بتهاوى الأحزان من لما نتلاقى. قاسي يا زمان والدمعة حراقة عسنين النسيان لفتات البراء. Devam edin. بعرف انك جوعانة، بس منين بدي اجيب لك اكل بهالليل؟ حرامي. استريني يا مستورة، أنا لا حرامي ولا لص. إذا لا حرامي ولا لص، شو عم تعمل عندي بالأبو؟ وهالولد من وين سارقه؟ البنت بنتي وأنا أبوها. إذا كنت أبوها ليش هالبنت مش نايمة بتختها؟ هربان. هربان؟ من مين هربان؟ هربان من الموت. العسكر لحقني وبده راسي. ليش؟ شو سرقت؟ هول تياب؟ من وين سرقتهم؟ من مين سرقتهم؟ عودة تيابي. تيابك؟ تيابي. انت باشا؟ افندي؟ آغا؟ مش مبين عليك. أنا خايف وتعبان وجوعان، وبنتي جوعانة. أعطيها شوية حليب، طعميها، اعملي معروف، ما رح انسالك إياها هذا الشيء. طيب كرمال البنت بس. بترجاكي. بصراحة قلبي مرتاح لك، بعدني خايفة منك. إلك حق تخافي، خلي السلاح بإيدك إذا هيدا بيطمنك. إذا هالبنت بنتك وهالتياب تيابك، ليش هربانة من العسكر؟ قتلت. يعني مجرم، شو جاي تعمل عندي؟ جاي تسرق وتقتل؟ العسكر. البنت أمانة برقبتك يا مستورة، احميها الله بيحميكي، احفظيها الله بيحفظك. أنا رايح بس راجع. Kimse yok efendim. Kimse yok efendim. انتوا ليه عم بتنبشوا بيتي؟ مين بدكن؟ نحن نفتش عندك وعند غيرك. في عيون بتشوف واحد هربان عطال عسكري بفوت هذا زواريب. هو مجرم بس انت بريئة. شو هالمشكل اللي وقعت أنا فيه؟ انت مين؟ شو اسمك؟ هو أبوكي ولا سرقك من حدا؟ يا معطرة يا نسب، إذا راح وما رجع شو بدي أعمل فيكي؟ شو بدي اقول للناس اذا بقيتي عندي؟ شو بقول لهم؟ ايه؟ بقول لهم ولدت طفلة بين ليلة وضحاها وانا ارملة وجوزي ميت بالحمى؟ حلبت لك العنزة تتاكلي. لو بعرف بس مين اهلك كنت هلا بردك لعندهم. الرزقة قليلة اليوم. الناس طفرانة وما في ببيوتهم إلا الطناجر. الطنجرة أغلى من الدجاجة. ادعي لربك الله يوفقنا بشي سرقة تكون حرزانة. عم بدعي ليل نهار، بلكي بنرتاح لنا شي كم يوم بدون ما نسرق. اجت الرزقة، هيئته فندم، قوم قوم. اجماد بأرضك ولا حركة. نبشو. ما معي شي يهرس. خدوا 5 برات، ما معي غيرهم. أفندي وبتياب أفندية ما حامل إلا 5 برات. البارة 1 على 40 من قرش الذهب، يعني بيحرزوا. إذا حياتك غالية عليك خليك ساكت، نحن بنعرف شغلنا. يلبق لك يا معلم، لا أفندي ولا باشا ولا بيك أحلى وأجمل منك. الأحلى والأجمل، بس نبيعهم ونقبض حقهم. أنت عندك. إبراهيم أبو قمحة. تمام، هذا واحد مجرم، قتل عسكري من عسكر نحن. قتلوا. بعد إذنك، المي ما بتنمنع عن عطشان. أول مرة بشوف بالليل عطشان وبثياب النوم. وين بيتك؟ من وين جاي؟ وليش ما عندك مي؟ ما بدي الأفكار تاخدك لبعيد. أنا إنسان مسالم، ما في مني أي خطر. ما حدا بيظهر من بيته بثياب النوم. أنت مين؟ اسمي ما رح يقدم ولا رح يأخر، ما رح ينفعك بشيء. شربت من عندك شوية مي ورويت عطشي، أنا ممنونك، بخاطرك. أبو قمحة؟ أنت غلطان. أنا عزيز نعمان يا باشا. ختيرت يا معلم عزيز، كبرت. لو ما ختيرت كنت بعدني عم بشتغل بالحقل عندكم. أنا لحم كتافي من خيرات بيك يا باشا، وانت كمان كبرت يا باشا. ايه انتبه للقنديل ما تحرق حالك يا باشا. يا ريت كل حرق مثل حرق القنديل. قبل ما تكبني الصدفة لعندك أنا شفت نار جهنم. الحقيقة اللي أنا شايفك فيها مثل كذب. فوت أعطيك شوية تياب، فوت وبتخبرني شو اللي صار معك. اللي راجع ياخدك. العسكر أخذوه جتي. شو ما عمل الله يرحمه. لا يا باشا لا، ما تغلط الغلطة أبدا. جويسيس موجودين وين ما كان، ومثل ما أنا عرفتك يمكن غيري يعرفك. إذا بترجع بتجيب البنت بأوصوك وبأوصوها معك. رح انتبه كثير ورح كون حريص. إذا رجعت ومعك البنت وين بدك تهرب فيها؟ بالغابات وبالوديان. العساكر قاطعين كل الطرقات ومنتشرين بالجبال وعلى التلال. بمشي بالليل وبتخبى بالنهار. تمشي بالليل ومعك طفل يا باشا؟ إذا لمحوك وشكوا فيك مش رح يسألوك أنت مين، بيقتلوك وبيقتلوا بنتك، ما بتفرق معهم. ما بقدر أتركها ولا لازم أتركها، لازم تكون معي. أنا بقدر أهرب فيها. لوين؟ لوين بدك تهرب فيها؟ بهرب على فلسطين. ليش فلسطين رمية حجر؟ بدك تمشي بالليل ومعك طفلة عيديك اللي لازم تكون نايمة بفرشتها. بدك أيام وأيام لتوصل على فلسطين. ليش تعذب البنت معك؟ والحل، والحل يا معلم عزيز؟ أعطيني عنوان الست وأنا بروح بطمن على البنت كل يوم، ولما بتوصل على فلسطين بعت لي مرسال لأنه المكتوب بياخد شهر، وأنا بطمنك عليها. ولأمتى بدي أتركها؟ لأمتى هالحالة بدها تدوم؟ ما عم تسمع أخبار برا؟ كنت عم بسمع. الأتراك مش دايمين ببلدنا، يمكن 6 أشهر، يمكن سنة، المهم أنت تضل طيب والبنت بأمان. ويمكن 10 سنين، ويمكن 20 سنة. بعت لي عنوانك بفلسطين وأنا باخد لك المرة اللي عندك وبتعطيك بنتك. وعد شرف؟ وعد شرف، أنا بروح أنا والمرة اللي عندك بالترين. ما رح انسى لك هالخدمة كل عمري وكل حياتي. عيب يا باشا، قلت لك لحم كتافي من خير بيك. كيف عرفوا اني عندك؟ هيدا الكلب الدسوس اللي معهم بظهر شافك وعرفك. تعال معي لهون. لك هون في باب، طلع منه مع وجهك على فلسطين. يلا عجل بسرعة. بشكرك. يلا يلا جاي. استشبهت بواحد فات لعندك بيشبه باشا اسمه ابراهيم. من سنة اليوم ما حدا فات لعندي ولا حدا زارني. احكي يا عزيز، اسمع مني واحكي، لك رح تموت من الضرب إذا بتحكي، ما تخلي حدا يضربك. احكي ولن، هذا الرجال وين؟ احكي يا عزيز احكي، أنا بدي مصلحتك. هاد واحد عنيد كمان لازم ضرب. اسمع نصيحتي يا عزيز وخلص حالك. اسمع عزيز، عزيز. خلينا نمشي من هالبيت، هذا الرجال مات. يلا. ملحم، انت يا ملحم، ملحم الدرويش. ملحم، انا بنادي عليك، مش سامعني؟ انا؟ انت تعال. نعم يا افندي. ايش اسمك؟ ملحم. ملحم ايش؟ ملحم الدرويش. وليش ما رديت علي من اول صوت؟ ما سمعتك، بعتذر يا افندي. لا، انت سمعتني كتير منيح، بس بظهر انه اسم ملحم ما اسمك الاصلي. بلا، ملحم هو اسمي. ولك تكذبش علي، لا حامل اوراق ولا اشي يثبت كلامك. اوراقي ضاعوا، لما ارجع على بلدي بعمل غيرهم. وليش تركت لبنان؟ الايام صعبة وانا بدي اعيش، واللي بده يعيش بده يشتغل. بتفهم بالارض اكثر ما انا بفهم، وبتفهم بالزراعة كمان أكثر ما أنا بفهم. من وين الخبرة هاي؟ اللي بحب شغله بيبرع فيه، وأنا بحب الزراعة. فين تعلمتها؟ قبل ما أشتغل عندك اشتغلت فترة بيافا وبعكا كمان. ممكن أرجع على الشغل يا أفندي؟ ارجع. ملحم. نعم. ايش اسمك الحقيقي؟ ملحم الدرويش. خدي يا بنت، عبي الجرة وما تتأخري عن النبع، بترجعي بسرعة. يقطع النبع وساته، ما في مرة إلا برجع زعلانة من كتر ما بسمع حكي. طنشي، اعملي حالك مش سامعة. شو بنقعد بلا مي؟ أنا بفضل موت من العطش وما أسمع إني بنت حرام. بكرة بيتعبوا وبيسكتوا، وأنا كمان عم بسمع حكي من يوم اللي بلشت ربيكي وأنا عم بسمع حكي. يعني شو كان بدهم؟ ترمينا على الطريق؟ فشروا، ربيتك وكبرتك نكاية فيهم وصرتي صبية. لو أهلي فيهم خير كان بعرف أنا مين، كان بعرف أصلي وفصلي واسم عائلتي. أنا أهلك وأنت بنتي، البنت اللي أنعم علي الله وهبني إياها. ليه سميتيني سلوى؟ سلوى لأنك سلوتي، ولأنه لازم يكون عندك اسم. قبل ما يتركك عندي ويروح كانت حياتي كلها فراغ بفراغ. وجودك معي بهالبيت خفف من وحدتي وسلاني ونور لي حياتي. قولك كان بيي؟ ما تعبتي من هالسؤال؟ صدقيني ما بعرف. هو قال انك بنته وانه راجع ياخدك، بس قتلوه العسكر وما رجع. ان شاء الله ما يكون بيي. ليه؟ اذا كان سرقني يمكن اهلي لهلا عم بفتشوا علي ويمكن يلاقوني. ايش في اخوي؟ هدول عمال ابرياء بيشتغلوا عندي مزارعين بالارض. في كمان فلاحين يشتغل عندك؟ لا اخوي ما فيش. غير ريها ريري عربان. ايش في؟ انت اطرش؟ ما بيسمع. إذا جاوبتني بسمع. في حرب، في سخرة، في تجنيد إجباري. صار لي أسبوع ما نزلت على ساحة البلد. حرب بين مين ومين؟ أنت واحد جاهل ما بيعرف أرشيدوق مات. بعرف أرشيدوق ولي عهد النمسا، قتلوه؟ أنت واحد كذاب، بيقول ما في فلاحين عندك. Götürün buradan. بدي اياكم تفتحوا دينيكم تسمعوني كتير منيح. جدول الضرب لازم تحفظوه مثل ما كل واحد منكم حافظ اسمه. قريبا رح نعمل عملية حسابية، ويلي ما بيعرف جدول الضرب ما بيقدر يحل أي موضوع بالحساب. دوموزيل. نعم. أنا حافظ جدول الضرب كله. حافظه مثل ما حافظ اسمك؟ نعم. شو اسمك؟ وسيم حداد. 6 ضرب 9 قد ايه؟ 54. عافيك يا وسيم، هيك بدي الكل يجاوبوا بهالسرعة مثل ما وسيم عم بيجاوب. انصراف. يعطيك العافية سلوى. الله يعافيكي مسار. كيف ماما نسب؟ كتير منيحة، دايما بتسلم عليكي. عم تسمعي الأخبار اللي عم توصل لعنا؟ أمي كتير خايفة. معها حق تخاف، الحرب يعني خراب ودمار. للأسف يا سلوى، بحرب الكبار بيموتوا الصغار. هيك بسمع، بيقولوا كمان بحرب الأغنياء بيموتوا الفقراء. تسلم ايدين اللي ربتك، كنت تلميذة شاطرة وذكية، وهلأ أنت معلمة ذكية وشاطرة ومعلمة ناجحة. كل همي تكوني راضية عني. أنا فخورة فيكي وبأخلاقك. بس شو؟ اسم سلوى مش اسمك الحقيقي. ماما نسب سمتك سلوى، بس لو منعرف اسمك، اسم بيك، اسم عيلتك، كنا بنعطيكي شهادات تعترف فيهم الدولة. عندي إحساس إنه أهلي رح يلاقوني يوما ما ورح يتعرفوا علي. أنا خوفي عليكي وعلى مستقبلك، لا هوية، لا ورق ثبوتية، ولا إثبات شخصية. هيدا حلمي مسار، حلمي إنه يوما ما أحمل هوية باسمي الحقيقي. الله يحقق لك كل أحلامك، أنا على طول بصلي لك. الله يسمع منك. رامز أمين. الله يرحمك. سافر عطر النور بالعمر مشوار، والأمل مكسور والقدر دوار. عيون الحيران وقلوب الغرقاني حلوا صبح الليل يطل من الأسرار. قاسي زمان عقلوب مشتاقة تتهاوى الأحزان من لما نتلاقى. قاسي زمان والدمعة حراقة عسنين النسيان لفتات البراء. يا جور الأيام عالحب والحنين، وسكوت السلام عالقلب الحزين. يا خبز ومزروع عم يشرب دموع، رح يضحك بزهور ولو كانت تشرين. قاسي يا زمان عقلوب مشتاقة تتهاوى الأحزان من لما نتلاقى. قاسي يا زمان والدمعة حراقة عسنين النسيان ولفتات.